أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر. لا اللهم ربي هذه دعوتي الطائف آت محمدا الوسيلة ودرجة الرفيق وأته إنك لا تخلف الميعاد.